السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ مزيان؟ مبروك العواشر، يا ربي دخل لنا رمضان المبارك الكريم بالصحة وطولة العمر والمغفرة ربي وجميع المسلمين. اليوم جاتني واحد الفكرة جهنميه، ودخلوا وشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر. ها الفكرة الجهنميه هي هذه هي الفكرة الجهنميه. بغيتو تجمعوا الفلوس، غتجمعوا الفلوس هنا ودخلوا لعندي لقناتي وغتشوفوا الطريقة كاملة وغتستافدوا من هاد القليليشه هادي، غتستافدوا. ودخلوا لعندي، مرحبا بكم وغتستافدوا ان شاء الله. مرحبا بكم، دخلوا استافدوا، دخلوا لقناتي ودخلوا استافدوا. على بركة الله. خوتي، هاد اللي عنده الراس راه هادي دار بها بزاف الحوايج. هادي ما تبقاش اختي تسمي مخرجه ولادك وجالسه كتقتليهم بالحلوى والدراهم. هاك خذ درهم، هاك هادي. بغيتي تشري لولدك شي حاجة شريها من عند، شريها انتي وكليها لولدك. ما تبقايش تقول له هاك ومشى يخرج يشري هذاك، تدير لهم الحبوب وهادي والدراهم وجالسه كتضيعوا الدراهم. ضيعي الدراهم هنا، حطي الدراهم هنا. ولدك الا بغيتي توكليه وكلية شي حاجة زوينة، وكلية الصباح من تفيقيه، وكلية الزيت البلدية والزبده البلدية والعسل الحر والمسمن والحرشه، وكلية الطواجن، وكلية كسكسو، وكلية داكشي البلدي باش يطلع صحيح. ما لا بديتي ليها كل نهار هاك 2 دراهم، هاك 3 دراهم، هاك 10 دراهم، سير شري الحلوى تخرجي تي عليه. 10 2 دراهم، درهم و2 دراهم و3 دراهم و5 دراهم و10 دراهم و20 درهم، ديريها هنا. انا كنقولها لك اختي، ديريها هنا اختي. سمعي اختي واحد الفكرة، حتى وحده ما تجي تقول لك راه لا حطيتي كل نهار 10 دراهم من العام عاد تجيك 3 المليون. لا، انا حاسبه لا جاتك في العام تجيك 72,000 ريال بحال هكا بحال هكا. المهم غتشري قليليشه بحال هكا ولا صنيديقه، كل واحد شي يقول ليها. انا كنقول لها صنيديقه مع هاد اللعيبة هادي، وما تبقاوش تقول لي دي حرام. انا شريتو راه كاينين منهم بزاف، خديت وحده فيها هذه الصنيديقه وصافي، ومخبيه اصلا في الماريو، انا مخرجاهاش، ساده عليها. غتشريها بحال هكا كل نهار. دابا طيحي هاد الفكرة عندك، من تحسي برمضان بقات له 5 شهور وطلبي يا ربي طول عمرنا، ما عرفتي ديك الفلوس علاش غتكتب. المهم غتشدي هاد القليليشه اللي كتاب حطي، اللي كتاب حطي، اللي كتاب حطي. من تيقرب رمضان بحال دابا شعبان، حنا العيالات ما نكذبوش على بعضياتنا، كتشهي الشباكيه السفوف هادي غتلقاي غتعاوني انت والراجل ديالك، غتلقاي بلا ما تقولي الراجل ديالك، تلقاي باش، حيت حنا كنتشهاو العيالات. ديري برايوات، ديري السفوف، ديري هادي، ديري هادي، ديري هادي، ديري هادي، ولا كاع تحليها في العيد الصغير، تقدري تكسي بها وليداتك، ياك تكسي بها راسك. هادي راه نفعت الناس، هادي واحد الناس عادي. نحط 10 دراهم 20 درهم، شحال كل واحد على قد فلوسه. بحال دابا العيد الكبير، العيد الكبير نبقى نحط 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 كل نهار، نحط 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 فيما طيح، والله تتكون عندك فلوس العيد هنا بلا ما تا يوصل العيد. مهمتي، خاصني فلوس العيد، لا، حنا اللي كنديروها لراسنا. شي ملي يقرب كل العيد، من يفوت العيد بشهرين بحال نشري وحده بحال هادي ونبقى نحط فيها، كنتمناو توصل العيد، ولكن ما عرفنا ديك الفلوس الله اعلم علاش مكتابه، ولكن حنا نقولوا ان شاء الله. حطات الصنيديقه واللي كتاب نحطها فيها، اللي كتاب قسما بالله تلقاي فيها الفلوس. كاع ما وصلش الفلوس، فلوس العيد، فلوس البصله، فلوس الفاخر، فلوس المجمر، فلوس نكسي ولادي، راه بزاف الحوايج. ثاني حاجة اخرى، مرات ما عنديش الفلوس، علقاها هي نمشي نفتحها، علقاها قدامي. والله الا درناها واستفدنا منها. انا درت الصنيديقه واستفدت منها، ما نكذبش ندير فيديو نبقى نقول لهم 3 المليون، لا. المهم تلقاو فيها البركة. دابا حيت ما عنديش فيها الفلوس على السوانت، انا عاد باديه ياك، كون كانت عندي الفلوس قسما بالله تنفتحها ونوريها لكم. هادي راه كنز، هادي فلوسكم ما تبقاوش تضيعوها في الخوا الخاوي. هذيك الدرهم حطها هنا غتولي دراهم، هذيك 10 د ريال غتولي عشراوات، 5 دراهم، 20 درهم، 10 دراهم غتنفعني في المرض، لا مرض الله يستر ولادي، راجلي، انا، عائلتي، المهم والدي الا كنت في دارنا، غتنفعني في رمضان، غتنفعني في الاعياد، غتنفعني في السفر. ثاني واحد الفكره اخرى ثاني، تيجي الصيف كنبغي نسافر، كنبغي نمشي للطبيعه، كنبغي نمشي للبحر، كنبغي نبدل مدينتي، نمشي، واخا عندي في مدينتي البحر، نمشي لمدينة اخرى فيها البحر. نلقى الفلوس فهاد الصنيديقه نجمع للصيف. يعني راه هادي كنز، ما نبقاوش نضيعو في الخوا الخاوي. اختي، الا كان ماريوك عامر بالحوايج، بلا ما تبقى كل ساعه، لبسي داكشي اللي عندك، بقيتش تضيعها في الشراوط وفي الصنادل وفي la mode والتخربيق. ها حنا دابا البرد ها هو غادي بحالو، بقينا كل كبابطي تعملوا تلبسهم هاد العام، ما شريتش غير الكبابط انا، les bottes تعملوا تلبسوا هاد العام، ما زاد عليا حتى حاجه. علاش انا نبقى نضيع؟ نجمع لدوائر الزمان. حنا ما عايشين في الدنيا الا بزاف الحوايج محتاجينها. نصيحة راه مزيانه هادي، ما تبقاوش تضيعوا فلوسكم في الخوا الخاوي. كتجينا واحد، بلاتي، تقدر تجينا الله يستر شي خبار، الو اجي دابا امك مريضه، الله يستر، اجي يعرضوا علينا في شي عرس، على غفلة في شي مدينة اخرى، كتلقايها هي غتفتحيها وتمشي بها. هذه ماشي كنز. كنتمنىكم اخوتي، هذه نصيحه، هذه راه زوينه، ما تضيعوش فلوسكم، حطوا البركة هنا، هذه راه بركه. ومن تحطوها قراو فيها سورة الواقعة وحطوا فيها شوية حبه البركة وتوكلوا على الله. سورة الواقعة راه مزيانه، قراوها عليها، تحطوا الفلوس قراوها وحطوا حبه البركه، راه مزيانه، وربي يجيب التيسير. ودعموني ب like وفعل الجرس يوصلكم الجديد. مع السلامه.